في ذاكرة الفن العراقي حكايات لا تنسى ونهايات موجعة لفنانين تركوا أثرا عميقا في القلوب. الفنانة أمل طه في عام 2009 باغتتها جلطة دماغية قاسية شلت جسدها وأدخلتها في صمت طويل. سنواتها الأخيرة كانت معاناة صامتة بلا صوت ولا حركة، حتى رحلت عام 2016 عن عمر ناهز 60 بعد صبر ثقيل وألم لا يرى. الفنان حسين السلمان بلغ 70 وهو يواجه عدو خفي لا يرى. فيروس كورونا أنهك جسده وكانت مضاعفاته أقسى من أن تحتمل، فرحل عام 2020 تاركا فراغا لا يملأ في ذاكرة الفن. الفنانة فايزة جاسم عند عتبة 55 خاض صراعا مريرا مع السرطان، مرض استنزف جسدها بهدوء وأطفأ صوتها تدريجيا حتى أسلمت روحها عام 2020 تاركة خلفها حزنا عميقا. وفي عام 2023 ودعنا الفنان رضا طارش عن عمر 55 عاما بعد معركة أخرى مع السرطان، معركة خسرها الجسد، ولكن الذكريات بقيت حية تروي تفاصيل الألم والغياب. الفنان المطرب سامي عليوي لم يمهله المرض ولا الزمن. حادث سير مروع في الكرادة الشرقية عام 2014 أنهى حياته فجأة عن عمر 69 عاما، لتتحول الطريق إلى شاهد صامت على نهاية دامية. أما قصة الفنانة نغم فؤاد سالم فكانت أكثر قسوة. في تركيا دخلت غرفة العمليات بأمل النجاة، لكنها خرجت جثة. عملية جراحية في الرئة لم تكتب لها النهاية التي تمنت، لتغادر الحياة عام 2021 وهي في 50 من عمرها. هؤلاء ليسوا مجرد أسماء بل أرواح أبدعت وأحزنتنا برحيلها. ستبقى أعمالهم حية وذكراهم لا تغيب مهما طال الزمن.